من رب الأرض؟ سؤال نسأله للشيعة. يزعمون أن رب الأرض هو الإمام، كما سنبين الآن في هذا المقطع. يقول الله سبحانه وتعالى: قل من رب السماوات والأرض قل الله، ربكم رب السماوات والأرض. الآيات كثيرة تثبت أن رب الأرض هو الله سبحانه وتعالى، لكن علماء الشيعة يقولون أن ربهم يوم القيامة هو علي بن أبي طالب، كما أتينا بمقطع هادي الربيع من قبل، وحاول الولد ذو الفرار الناصبي تلميذ السلقلقي ياسر الخسيس أن يرد علي وقال: نعم، علي ربنا يوم القيامة، وحاول أن يرقع لهذا المعمم. واليوم يخرج علينا معمم آخر يكذب كل هذه الآيات التي تثبت أن رب الأرض هو الله سبحانه وتعالى، زاعما أن رب الأرض هو الإمام. عن المفضل عن إمامنا الصادق في الآية: وأشرقت الأرض بنور ربها، قال: رب الأرض يعني إمام الأرض، رب الأرض إمام الأرض. نصدق من يا عقلاء الشيعة هذه الآيات التي تليناها عليكم كثيرا التي تثبت أن رب الأرض هو الله، أم نصدق هذه العمائم المزيفة؟ أين عقولكم يا عوام الشيعة؟